عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم اليوم؟ طبعا جايب لكم لعبة Clash of Clans لاول مرة في القناة. هاي طبعا قريتي، فاذا عجبتكم قيموا لي اياها من 10، واذا تحبون اكمل هاي السلسلة بالقناة قولوا لي. وطبعا هذا ال clan مالتنا اسمه Iraqi War 2، اللي يحب يدخل خليه يدخل، level 3. طبعا دعم max، كله دعم max. وهسه طبعا انا محضر جيش مال حرب، بعد حربنا تبدا 6 ساعات وتبدي، 5 ساعات العفو، وتبدي. فهسه نجي نشوفكم هجماتي، ادور لي على واحد يعني شوي زين وارجع لكم. Okay شباب، طبعا لقيت الشخص المثالي. باع الفلوس، باع الفلوس، خرب انه ما اريد لا اكسير ولا اكسير ظلام، ما اريد قوس، المهم اهم شي فلوس. على مود شنو؟ على مود نمكس قريتنا بالفلوس، بعدين نستلم الخريطة. Okay، بس نشوف اذا عنده دعم. ذا هذا ما عنده دعم. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. اول شي من نذب العمالقة. اوه، عنده 18 عملاق، نظرهم ما يكفن. Okay، راح نذب من هنا. كمل كمل كمل، نذب هذا. خلينا نجرب ذول شي يسوون. اوه، ذولي طبوا فالكير، طبوا هاي. Okay، طبوا هذا. شو نسوي؟ شو نسوي؟ ما مطشر طبعا هو. هذول راح نسوي لهم هيجي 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 16 هين. طبوا بهذول، ما نحتاجهم. Okay، دب دب دب. اهم شي هسه العمالقة يكون ما يموتون هم والفالكيري. طبعا قتلوا الفالكيري مو؟ لا ولا ما قتلوها، قتلوها قتلوها، استغفر الله ربي. هسه اهم شي اهم شي، لا والله هاي فالكيري وحده. ذب لهم هسه غضب. لا لا، خلي هسه نذب هنا غضب غضب ونشيلهم. هسه اهم شي ناخذ نجمة، بس المهم فلوس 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 يا ولد. هسه لو العمالقة يعرفون الدفاعات يهجمون بس على الفلوس مثل الحرامية، شياطين مال الغيلان. نجمة حلو. اي لك با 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 با. شنو شالوه؟ حلو حلو. الارشرات جاي يشيلهم بالهذا بالاكسير، بس كون هذا المدفع ما يستلمهم. حلو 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 حلو. جاي نشيل، جاي نشيل، جاي نحاول، جاي نقاوم. فلوس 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 يا ولد، فلوس فلوس. اهم شي صومالي، اهم شي فلوس، اهم شي اهم شي الفلوس، فلوس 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 فلوس. بقى عند التنين، بقى عند archer. خليه يموت التنين وننهيها، لان بلكي نوصل 800. خرب النذا. اوه، وصلنا 800. حلو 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 حلو. وصلنا 800، وصلنا 800، وصلنا 800، وصلنا 800، وصلنا 800، وصلنا 800. بقيت علي من بجحلبة، بس قليلي ترى عاد تموتين. حصلنا 4 كوس. أهم شي هسه الذهب، عوفنا من الكوس، عوفنا من كل شي. هسه شباب انتهى المقطع اللي هنا، احب اختم المقطع، وان شاء الله عجبكم الفيديو. صحيح هو الفيديو قصير، 3 دقائق و27 او هيك شي. فلا تنسى ال like وال subscribe، لا تنسى ال like وال share، واذا ما عجبك الفيديو دوس dislike وقول لي شنو السبب على مود الغي من المونتاج. ف goodbye.